لجأنا لأنه بهذيك المناطق كلها ما في أمان، ما في أمان أبدا، والخدمات من صفر، ما في خدمات أبدا، لا مي لا كهرباء، ما في أي شيء. وبنفس الوقت الواحد هو قاعد ما بيعرف امتى بتجي قذيفه وامتى بتجي صاروخ، والله المستعان بس.